كان قال الحسن الثاني في واحد l'émission مع سانكلير. علاش كتهضر دابا؟ نعم. علاش كتعاود؟ كنعاود غير قصه. مزيان، انا باش نتبع معاك من لا، كنهضر على la capitale des roses. الكتاب ديالو، الكتاب هو عبد الرحمن. Donc كما قلت بان la capitale des roses هو كانت واحد l'émission اللي كانت كديرو ان سانكلير، la grande journaliste ديال TF1. المرا ديال تقريبا ديال، واللي كان مهم هي ان ولي باش هو يكون l'invité ديالها في فرنسا في الاستديو، صدقت هي اللي استقبلها في القصر ديالها. وكان حنايا كنا ساعه كنا تلاقينا بها في باريس مع مجموعه ديال المناضلين تما ديال الحقوقيين، وكنا طرحنا ليها اسئله، قلنا لها بنتي راه هذا الملك اللي كتمشي عنده باش تعرفي شكون هو. شي بدايه التسعينات. هيا، وكنا طرحنا من بين الاسئله، كنا طرحنا السؤال ديال قلعه مكونه، بان قلعه مكونه السجن اللي كان فيه المئات ديال المختطفين القسرة، وخصنا نعرفوا حول هذا المعتقل هذا. فاش جات هي سولاتو على قلعه مكونه، باش جاوبها قال: non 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 madame، non non non، ces gens ne connaissent pas la géographie du Maroc. قلعه مكونه c'est la capitale des roses. Donc des roses في المغرب. Donc قلعه مكونه c'est la capitale des roses. في ذاك الوقت كنت كتبت واحد الكتيب، كنت ديك الساعه في لندن، اللي سميتو Sous les rosiers de قلعه مكونه. راه ما بقاش هذاك كاع، انا ما بقاش عندي. و sous les rosiers تما درت واحد التقديم ديال effectivement le roi Hassan II n'a pas menti. قلعة مكونة c'est la capitale des roses. Chaque année on y même Miss Rose. Il y a un grand festival des couleurs, le folklore, إلى آخره، إلى آخره. Il y a pas que ça. Mais comme la rose, bon, il y a les pétales, il y a aussi les épines. Les pétales, c'est le décor extérieur, et les épines, ce sont les barbelés de قلعة مكونة où puisse tan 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 ديال المختطفين إلى آخره. Donc تما فاش كتبنا الكتاب انا وعبد الرحمن، بقيت كنفكر. انت هما القنصل. قلت بان غتكون مهمه جدا، بما انه هو مات، اذا ما غاديش يتابعنا pour الاقتباس، لا الاقتباس، لا عنده les droits d'auteur، لا ديالو هذيك الكلمه، هذوك la phrase ديالو. Donc il va pas nous demander les droits d'auteur. Comment il est décédé. Donc peut-être son fils, ça je n'en sais rien, mais bon, on attend. اذا قلت مزيان ان ناخذوا هذيك la capitale ديالو اللي كيتكلم عليها، وهي اللي غادي نحطوها comme عنوان اللي très significatif. هو مكتوب في 416 صفحه، 416 pages، يعني خلى grande سميتو واحد النفس طويل بزاف. واللي كان المشكل اللي كان مطروح، هو كيفاش مثلا تجيبوا قراء من بعد 5 سنين على 5 سنين على هيئه الانصاف والمصالحه وداكشي كاع، bla bla bla، كاع داكشي اللي وقع، كيفاش الناس يهتموا اكثر بهذا الكتاب هذا وهو كلشي تقريبا كلشي يهضر عليه، كلشي كيعرف دابا داكشي الاخير، وتكتبها في كتاب 416 صفحه بدون ما يمل هذاك القارئ الى اخره، بدون ما. وهذا كان واحد التحدي كبير، لان effectivement شنو درنا بشكل اللي هو تقريبا un brassage ما بين deux visions، de l'intérieur de l'extérieur. وانا دائما كاين des passages اللي كيخرجوك من القلعه، من السجن، كيعطوك مسائل فكاهيه ومسائل نفسيه. Pas déprimé non plus. Voilà. Totalement. و même temps ومن بعد السيد بدون ما يشعر ترجع ثاني الزنزانه. Donc وهذه فعلا on a bien réussi هذه المساله هذه. علاش؟ لان كاع تقريبا الناس اللي كيبداو اولا ولا je défie qui que ce soit، il suffit باش يقرا خمسه ديال الصفحات، الا بغى يحطو حطو، غير يبدا. وهذه اللي بدا ما كيوقفش، اللي بدا الكتاب ما كيوقفش. وهذه quand même on a réussi ce ما كنقولوش زعما لا، لان je dis، je pèse mes mots et j'en suis responsable. زعما اي حاجه، ce que je dis bien sûr، اي حاجه اللي هي كتسميتو كاع الناس اللي بداو ما وقفوش. وكاين اللي يقراه في يومين، كاين اللي ما نعش. كاين هذه قال لك والو، ما قدرناش با زعما نحطوا شي حاجه، وهذه شي حاجة اللي مهمة بزاف، ايجابيه. و en même temps كاينه واحد السيدة جات لنا قالت لي داكشي كامل اللي قريته، وهذه حتى ديال les journalistes اللي كتبوا عليه، بان parmi les meilleurs زعما اللي فيه le fond et la forme. شكرا. زعما شي حاجة اللي هي كتمشي معناها ماشي ال témoignage بحد ذاته، لان في حد ذاته مثير، ولكن اللي اكثر هو ان الواحد يلقى le plaisir de la lecture، وهذه on a réussi هاد le pari هذا. كي داير المبيعات حتى؟ المبيعات؟ شحال العدد اللي خرج؟ دابا لا، عندنا في 1000، 1000، هذا هو اللي كدير في البدايه. دابا تقريبا 60% مشات. خرج في كل le 11 mai، donc هذه تقريبا انا مازال ما شفتوش، انا قريت عليه مزيان. هي 2 mois، ها 2 mois، 2 mois دابا. لا، هو la distribution ديالو خايبه، فهمتي؟ الجنوب ما هبطش فيه. علاش؟ لان وهادي جاتنا من شي حد اللي تما، كاين شي واحد من الحضارات، قال شي واحد من الاصدقاء ديالنا، قال النهار اللي خرج الكتاب جات une note de service كتقول لنا كاين كتاب خطير جدا من الناحية ديال la précision ديال الوصف، وبينا داير تقريبا un tiers ديال الكتاب ديال الصحراوي. donc الصحراوي اللي دازو من العام. donc حبس عند مراكش، ما هبطش. تهبطوا انتم، هذا هو. لا ما احنا ما نهبطوش، اللي بغى يهبطوا يهبطوا. لا لا. هذه مسؤولية ديالنا، حنا درناها. خصنا نهرسوا، لا صح، نهرسوا هذا الحساب. وهذا المناضلين باقي ما شراوش هادشي اللي شراو، ماشي مناضلين، لا، sont pas les militants qui شراو، ماشي les militants، هاد 60% ماشي les militants. ماشي قضية مبلغ، question de communication. لا، عارف. مرات غير Pas quand même, il y avait une couverture اللي هي médiatique très importante. داروا. سمعتي؟ تغطيات داروا. وكانت كاع الجريدة الاولى دارت في جوج صفحات مقتبسة من تما، المترجمة العربيه. حتى في التضامن دايرين. هي وماشي غير التضامن، وفي la vie économique، وفي تقريبا في الاحداث، في الايام، هادشي جوج صفحات داير الايام. في الجزيرة داروا القضية المغاربيه، داروا عليه على الكتاب. كانت قضية عندك في سميتو، في الاخرى ديال BBC دارت، عندك الحرة دارت، عندك تقريبا كلهم دازوا. En plus ديال رويتر داروا عليه dépêche اللي كان صيفطوها partout. لا، كان شي deux dépêches اللي دارت رويتر. الكتاب ديال عبد الكريم الخطابي le destin، سالا هو le destin. مالو؟ داك الكتاب اللي درتي فيه. آه. غير على عبد الكريم هذاك، ماشي على قلعه. لا، ماشي على هذا، كاين واحد على عبد الكريم الخطابي. إذا c'est كنت bande dessinée هذه، وكاين قبل من هذا كاين les sarcophages des complexes اللي هو bande dessinée على واحد الفكرة ديال سميتو ديال bande dessinée على ال complexe، voilà. سميتي ماشي لا، ولكن retrouver الكتوبه خصني السمية ديالو ولا ما؟ هو دابا واحد الكتاب اللي يعطي هو هنايا. كاين شي.